مشاهدينا الكرام، اليوم مع الجمهور الأبيض موجودين ومتفائلين دائما بإذن الله نتأهل إلى دور الأربعة. قولوا آمين. أبيض نارة قوية. أبيضنا نارة قوية. الله حبًا يا سيدي داخل الملعب أو خليجي داخل الملعب. الله نجيبه داخل الملعب. الله يطربني داخل الملعب. الله يا سيدي داخل يا منتخبنا سير سير. شيلوها شيلة والفوز الليلة. قولوا شيلوها شيلة والفوز الليلة. هي توقعاتكم، متفائلين ولا مو متفائلين؟ هاي مو متفائلين لا تسألها. على طول شو التفاؤل؟ باتشي تقولي على طول شو التفاؤل؟ شو التفاؤل؟ شو الحماس يا حميد؟ الحماس اليوم توب. أول مباراة قدامك بنكسر الملعب. هو ما انكسر. سؤال سؤال، آخر ليلة حقنا في الرياض ولا قاعدين بعدنا؟ نحن قالوا لنا إذا بنرجع تاريخ 27، وإن شاء الله ما بنرجع من الرياض إلا تاريخ 27 والكاس ويانا إن شاء الله. بإذن الله نحن حاملين اللقب وبنحافظ على اللقب. لا تكلمني عن أي شيء ثاني، قول لي شو عندكم شيء جديد في الملعب لما بتشجعون. والعودة تاريخ كم؟ 27 بعد النهائي. بعد الكاس بعد النهائي. أول شيء بنطوفه في شوارع الرياض، عقب بنطوفه في شوارع أبو ظبي ودبي في الإمارات إن شاء الله. حبيبي أنا جيت أشجعكم. أول شيء كل عام بعيدكم الوطني اللي هو يوم 2/12، وأنا كسعودي أشجع الإمارات لعيون عمر عبد الرحمن. العاب بعزم وروح يا لون السلام. والله متفائلين إن شاء الله خير. تعادلنا مبارتين، هاي مباراة حسم، أتوقع إن شاء الله أن بنفوز فيها. كفتنا إن شاء الله على العراقيين. كم تتوقع عددنا يوصل اليوم مع الجمهور السعودي بعد؟ والله ممكن 5000 متفرج حسب توقعي أنا. حسب توقعاتنا 5000 إن شاء الله بيكونوا موجودين. يعني ناس أسلحتها طيارات دبابات مسدسات، هذا أسلحته مسندو وطبون. الحمد لله رب العالمين، ما حد يلحقني. الله معك، الله الله معك يا منتخبنا سير سير. شوف الجمهور، شوف الجمهور، شوف حرية، شوف بقية المشجعين، شوف الصفقة، أجواء ولا أروع. بإذن الله بإذن الله لن تعود هذه الجماهير إلى الإمارات خائبة. شو الجمهور اليوم؟ ممتاز، أكثر من روعة. جميل ها؟ جميل. ها شو الأجواء اليوم؟ شو الحس؟ والله إن شاء الله الفوز الأبيض لإماراتي اليوم، والله يطول عمر شيوخنا اللي ما قصروا صراحة، وصلونا الرياض وإن شاء الله نكون قدها اليوم. هذا اللي يردون زعلانين اليوم في دمك. ما بزعلانين، هذا مطمئنين، بيشلونه، بيعبرون دجلة والبراد، وبيشلون الكأس حق الإمارات. الله معك يا منتخبنا سير سير. الله معك سير سير. الله معك.